مجموعة من الورشات التدريبية يقيمها برنامج الأمم المتحدة الإنمائي في سوريا، وتنطلق قريبا موجهة للأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة، وتهدف إلى تمكين المتدربين معرفيا وعلميا. ومعنا من دمشق سيد سيمون صفية المسؤول عن مشروع عدسة سلام، وهو أحد المشاريع المنفذة لبرنامج الأمم المتحدة الإنمائي في سوريا. ونقول مرحبا سيد سيمون. مرحبا إليك ولجميع المستمعين. سيد سيمون، يعني في البداية يا ريت لو تحدثنا عن مشروع عدسة سلام. مشروع عدسة سلام هو مشروع انطلق من سنتين بسوريا لتدريب وتمكين الشباب بسوريا من صناعة الأفلام. هني كانت البداية. بعد سنتين حبينا نحن نطور أكثر بالمشروع ويتحول للتطوير البصري، يكون هو مشروع يبحث بالهوية البصرية للمجتمع السوري هلأ بسوريا. جميل. هو مشروع بيديره مجموعة من الشباب السوريين يلي هن أساسا أسسوا هذا المشروع، واليوم مشروع عدسة سلام عم بينفذ الورشة اللي حضرتك حكيت عنها بالمقدمة. جميل. يعني أستاذ سيمون، أنتم جزء من مجموعة ورشات يقيمها برنامج الأمم المتحدة الإنمائي مخصصة لذوي الإعاقات. خبرنا عن ورشتكم اللي حتقدموها قريبا. تمام. هي أول ورشة لأن من هذا النوع، سبق 6 ورشات ب6 محافظات من سوريا. كانت ورشات لصناعة الأفلام بالمرة الماضية، زرنا حمص وحما وطرطوس واللاذقية والحسكة وأيضا بدمشق. هي الورشات كانت تهدف للتدريب على صناعة الأفلام ولتعزيز الاتصال والتماسك ما بين الشباب بهذه المدن. هيدي الورشة الجديدة هي تطور حقيقي لعدسة سلام. نحن بهيدي الورشة رح ندرب أشخاص من الأشخاص ذوي الإعاقة اللي هن إذا بدك عددهم بحدود 1.5 مليون شخص. نعم. من أصل سكان سوريا، فهن نسبة كتير كبيرة من عدد السكان. رح ندربهم ونمكنهم على وحدة من أحدث المهن اللي موجودة بالعالم، اللي هي مهنة التصوير والتصميم الجرافيك. كرمال يقدروا أولا يخدموا المجتمع اللي هو بحاجة لهذا النوع من المبدعين أو من الفنانين، واثنين تكون مصدر رزق لإلهم وطريقة من طرق استعادة سبل العيش لإلهم. هل تلك الورشات موجهة فقط لمصابي الحروب أم لذوي الإعاقات بشكل عام؟ لا، هي الورشة حقيقة لذوي الإعاقة بشكل عام، إن كان هو من مصابي الحرب أو هو بيعاني من إعاقة من الطفولة تبعه. أساسا أنت بتعرف أنه بالعالم حسب آخر إحصائيات 1 على 6 من سكان العالم هن أشخاص من ذوي الإعاقة. فالأشخاص ذوي الإعاقة هن نسبة عالية بطبيعة الحال ضمن مجتمعاتهم. اليوم بسبب الحرب بسوريا فعلا زادت نسبة الأشخاص من ذوي الإعاقة، ولكن بهي الورشة نحن بنحب نمكن الأشخاص اللي هن من ذوي الإعاقة، إن كانوا مصابي حرب أو منذ الولادة هن من ذوي الإعاقة. نعم. البرنامج فقط موجود في دمشق أم بإمكانكم التنقل إلى مدن أخرى داخل سوريا؟ لا، نحن بشكل عام بعدسة سلام بنحب ونشتغل على أنه نتنقل ضمن المدن ونجمع أساسا ما بين الناس أكثر ونعرفهم على بعض ونخلق مساحات مشتركة ما بين هيدي الناس ليقدروا يتفاعلوا من خلالها. هلأ مبدئيا هي الورشة انطلقت في دمشق. في حديث مع الممول وممكن كتير تكون كمان موجودة بباقي المحافظات. احنا فتحنا تقديم للورشة، الناس بتحب تقدم اونلاين عن طريق البيج تبع عدسة سلام. بالحقيقة اجانا ناس مش بس من الشام، من كل المدن السورية، حتى اجانا ناس من برا سوريا كانوا عم يتواصلوا انه حابين يكونوا بهي الورشة، من مصر ومن تونس. فبالنسبة لنا نحن جاهزين على المستوى الفني والتقني من انه نكون موجودين، ونتمنى انه هي الورشة تتكرر بالمرات اللي جاية بباقي المحافظات وقد يكون خارج سوريا يعني ايضا. نعم. في الوقت الراهن الذي تعيشه سوريا سيد سيمون، يعني ما هي أهمية مثل هذه الورشات؟ بحقيقة الأمر يعني إذا بدنا نحكي، إذا اليوم في ناس عم تصنع حرب، في ناس عم تصنع سلام. نحن عنا رسالة مليئة بالتطور وبالعلم وبالجمال وبالفن وبالمحبة، بنحاول ننشرها ما بين كل الناس. إضافة أنه لما تمكن الناس اقتصاديا
فأنت عم تعزز عندها روح الاستقرار وروح التفاعل مع المجتمع، التفاعل الإيجابي مع المجتمع. برأيي هي أهمية وهي ضرورة حقيقية مجتمعية. هذا العمل بعيدا عن الضرورة الفنية هو ضرورة مجتمعية وهو ضرورة اقتصادية للأفراد. نعم، يعني بعد تلك الورشة التي ستبدأ في 9 من تموز المقبل، ما هي المشاريع القادمة المقبلة؟ أعتقد نحن بالنسبة لهذا السلام على حسب الاستراتيجية اللي حاطينها، نحن السنة حيكون عندنا كمان ورشات صناعة أفلام بحلب وممكن كمان بريف دمشق، وكمان السنة حيكون انطلاق، وهيدا الأهم بالنسبة لنا كان حيكون انطلاق الموقع الإلكتروني تبع عدسة سلام، اللي هو أول موقع تدريبي باللغة العربية بيهتم بالتدريب على الفنون البصرية، مثل صناعة الأفلام والتصميم الجرافيك. وحيكون في ورشات تدريبية بالتعاون مع شركات في أوروبا، مع ورشات تدريبية مجانية أيضا، لنقدر نوصل لأكبر عدد من الشباب السوري أو العربي اللي بيتكلم باللغة العربية، ولنقدر نوصل أكثر ما بين هدول الأشخاص، لنقدر نخلق مجتمع يتفاعل مع بعضه بصريا ويحاول يطور ويبحث بالهوية البصرية للمجتمع السوري. نعم، المجتمع السوري هناك يعني العديد الآن من الأطياف السياسية، يعني هل هناك اهتمام بشريحة معينة أم أن المشاركة بعدسة السلام هي مفتوحة لكل الأطياف؟ يعني هي مشاركة مفتوحة تماما لكل الأطياف، وأكثر من هيك أستاذي نحن رحنا على 6 مدن من سوريا ودربنا ب6 مدن، وحتى طلعنا بالطيارة وعبرنا إلى الحسكة وعملنا ورشة عمل السنة الماضية بنهاية السنة في الحسكة. نعم. كانت تجمع كل أطياف سوريا إذا بدك، يعني لأنه الكل تقريبا موجود بالحسكة. نعم. فلا أكثر من هيك نحن بنهتم بأنه نجمع الناس حتى المختلفة مع بعض البعض. لما بلشنا عدسة سلام بحمص كنا أول حدا بيعمل ورشة عمل، وكانت حمص ما زالت بتعاني من الانقسام تبع الحرب. كان أول مرة بيجتمعوا شباب حمص من كل الأطراف حول طاولة وحدة ليحكوا بالفن. ولما انتهت الورشة وهي من أجمل اللحظات بالعمر، يعني كانوا الشباب حقيقة فريق واحد، وحقيقة تابعوا العمل مع بعض، ولليوم لساتهم عم يشتغلوا مع بعض. وفي ناس يعني إذا بدك من هيدا الطرف توظفوا بجمعيات وبنظامات هون، وفي ناس هون انتقلوا لهون. هذا التفاعل اللي نحن عم نبحث عنه، هذا التفاعل اللي نحن عم نحاول نخلقه، تفاعل مبني على الحاجة، والإنسان هو كائن بتحرك بالحاجة. فنحن عم نحاول إنه نسد حاجة، ندرب نطور هدول الأفراد ونخليهم يتفاعلوا إيجابيا ضمن المجتمع. جميل. إذن السيد سيمون صفي المسؤول عن مشروع عدسة سلام، شكرا جزيلا لك، ونتمنى لكم المزيد من التوفيق والمزيد من الإبداع. شكرا كثير لك، شكرا كثير لكم.